अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है नाजरीन, इंशाल्लाह उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हम पारा नंबर 5 का रकू नंबर 6 और रकू नंबर 7 पढ़ेंगे। आपने यहाँ तवज्जो करनी और सबक अच्छी तरीके से याद करना है। अब हम इंशाल्लाह सबक शुरू करते हैं, तवज्जो करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुज़ू हिज़्रकुम फंफ़िरू सुबातिन अव इंफ़िरू जमीआ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुज़ू हिज़्रकुम फंफ़िरू सुबातिन अव इंफ़िरू जमीआ। व इन्न मिनकुम लमन लयुबत्तिअन्न फ़इन अस्वाबतकुम मुसीबतुन क़ाल क़द अनअमल्लाहु अलय्य इज़ लम अकुम मअहुम शहीदा। व इन्न मिनकुम लमन लयुबत्तिअन्न फ़इन अस्वाबतकुम मुसीबतुन क़ाल क़द अनअमल्लाहु अलय्य इज़ लम अकुम मअहुम शहीदा। वलइन अस्वाबकुम फ़ज़्लुम मिनल्लाहि लयक़ूलन्न कअन लम तकुन बैनकुम व बैनहु मवद्दतुन या लैतनी कुन्तु मअहुम फ़अफ़ूज़ फ़ौज़न अज़ीमा। वलइन अस्वाबकुम फ़ज़्लुम मिनल्लाहि लयक़ूलन्न कअन लम तकुन बैनकुम व बैनहु मवद्दतुन या लैतनी कुन्तु मअहुम फ़अफ़ूज़ फ़ौज़न अज़ीमा। फल्युक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि الذين यशरून الحياة الدنيا بالآخرة वमन युक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि फ़युक़्तल अव यग़लिब फ़सौफ़ नु'तीहि अजरन अज़ीमा। फल्युक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि الذين यशरून الحياة الدنيا بالآخرة वमन युक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि फ़युक़्तल अव यग़लिब फ़सौफ़ नु'तीहि अजरन अज़ीमा। वमा लकुम ला तुक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाहि वल्मुस्तضعफीन मिनर रिजालि वन्निसाइ والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرز المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرز المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا هججتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردها إن الله كان على كل شيء حسيبا وإذا هججتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا صدق الله العظيम। ठीक है नाजरीन, अब मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ, दुआओं में याद रखें। इंशाल्लाह मिलते हैं नए सबक के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।